آيات المطر والسحب في القرآن عجيبة وتستحق منا التأمل والتفكر. لما تقرأ هذه الآيات تجد أن الله سبحانه وتعالى يصف هذه السحب بوصف دقيق جدا، ويبين لنا وظيفة كل سحابة، بل ويمتن الله سبحانه وتعالى علينا بهذه النعمة العظيمة وهي المطر. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. كل هذه الآيات جعلتني أبحث في أكثر من دولة في العالم حتى نبحث في هذا الموضوع العظيم. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا إلا به. زرنا العديد من المراصد ومراكز البحث في هذه الحلقة في بريطانيا وتركيا، وتعرفنا على العديد من أجهزة رصد السحب والمطر. دكتور، نريد أن نعرف ماذا يحصل داخل الغيوم. هل الغيوم تحمل الماء أو تنتج داخلها الماء؟ So clouds, in their simplest form, are just small water droplets. Although we can see them from beneath and they're very effective in scattering the sunlight, they're actually very, very small droplets. And so what makes a cloud rain is the small droplets have to grow into drops which are big enough to fall under gravity down to the ground. الله سبحانه وتعالى فصل بهذا الموضوع، موضوع السحب والمطر، بشكل عجيب وملفت في كتاب الله سبحانه وتعالى، وجاءت الآيات بجميع أنواع السحب الذي ذكرها الآن العلم الحديث. وأنواع السحب ثلاث: سحب ركامية وسحب بساطية والسحاب المعصر. Distinguish for the way they are formed. For example, we have what we call convective clouds. So are clouds, deep clouds in the troposphere that are formed via convection, that is moist air which raises from the lower level of the troposphere to the higher levels of the atmosphere. دكتور، حدثنا كيف ينزل المطر. It's actually a really good question. Did you know that? I mean, rain, especially in England, is so common that you might wonder, well, it happens all the time. It should be a simple process. It's actually a very hard process. السحاب الركامي هو السحاب الممطر الذي يصاحبه البرد والبرق والرعد، ويتميز هذا السحاب بسمكه، يصل سمكه سبحان الله إلى 15 كيلو متر. سبحان الله، وأنت ترى في السماء كأنه جبل. So this is an instrument using a laser beam, and the way that we get the information about the cloud is that there's a laser beam that points up into the cloud. What happens is it scatters the light back from the laser and it comes back into here. And so we can measure how much light comes back from the cloud, and that tells us something about how many water droplets there are in the cloud and how thick it is. انظر إلى وصف الله سبحانه وتعالى لهذا السحاب الركامي. يقول الله عز وجل: ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. As I said before, the cumulus clouds, for instance, are clouds associated with the upward movement of moist air. Bildiğiniz gibi dünyanın 3'ü sularla kaplıdır. Yani yaklaşık bizim dünyamızda 1386 milyon kilometre küp su mevcuttur. Bu suyun atmosferde bir döngüsü mevcuttur. Yani okyanuslardan, denizlerden, akarsulardan, yerden buharlaşan su yükselerek atmosfere yükselir ve atmosferde bulutları oluşturur. حتى يتكون هذا الغيم بهذا النوع من الغيوم الركامية الممطرة لابد أن يكون في الأعلى في طبقات الجو العليا كتلة هوائية باردة. قلنا أن الهواء المكون للكتلة الدافئة السفلى غني ببخار الماء، فيه رطوبة عالية، وفي أثناء صعوده إلى الأعلى يصل إلى الكتلة الباردة فيبرد، وعندما يبرد يتكاثف ببخار الماء ويتحول إلى قطرات ماء. And that's a really difficult process. It takes
quite a long time, lots of complex processes where drops collide with each other and become bigger and bigger, and then when they're big enough, they start falling out of the cloud. And I suppose that's when we call that's rain, really. يجب علينا أن نعلم أن هناك مراحل لنزول المطر، التبخر ثم تشكل السحب ثم التكاثف ثم من بعد ذلك ينزل المطر. ولكن لا يستطيع أحد من العلماء أو خبراء الأرصاد الجوية أن يؤكد لك أن هذه السحابة سوف تمطر الآن 100%، لأن القرار هو بيد الله سبحانه وتعالى. الآية تقول: فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء. كيف تعرفون أن هذه السحابة سوف تمطر؟ Şu anda dünyanın neresinde meteorolojik parametreler ne şekilde bunları yapmak zorundayız. Bunlar nedir? O bölgenin sıcaklığını, rüzgarını, basıncını ve nemini biz ölçüyoruz ve buna rasat diyoruz. Sonuçta tahmin yapıyoruz. Yani bu tahmin yaptığımız için de şunu söyleyeyim. Türkiye'de özellikle biz ilk 3 günde %90 üzerine bir tutarlılığa sahibiz. Yani kesin bir şey yok. %100'ünü ancak Allah bilir. O bizim işimiz değil. Biz sadece tahmin yapıyoruz. دكتور لماذا ينزل المطر أحيانا وأحيانا ينزل الثلج؟ ما الفرق؟ ماذا يحدث؟ Yes, not many people know that, but when you go up in the atmosphere, the temperature goes down very rapidly, and a lot of the clouds, even in the Middle East, a lot of the clouds, the temperature is below zero, so water would normally freeze. حبات المطر أصبحت متجمدة، تتجمد حبات المطر، فإذا تجمدت تحولت إلى كرات من الثلج صغيرة، ثم يمكن أن تكبر بالتقائها مع بعضها البعض أو باندماجها مع بعضها البعض. ثقلها سيؤدي إلى نزولها إلى الأرض على شكل برد، فالبرد ينشأ من تجمد قطرات المطر في داخل الغيوم الركامية، السحاب الركامي الممطر، فهو عاليا في الجو. So clouds are very complicated things. They contain all the different types of water, but also the clouds themselves can be very deep or they can be very shallow, and they can be very turbulent. People who have flown on aircraft know that clouds are often not very comfortable things to fly through, and ultimately also to electrification of the cloud, and from which we can get lightning and thunder discharges which come from the clouds. لاحظوا معي هذه الآية: وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار. سنا برقه أي برق البرد. وأثبت العلم الحديث سبحان الله أن سبب هذا البرق الذي نراه أمامنا هو سبب اختلاف الشحنات الكهربائية لهذا البرد، فسبحان الله. الآن البرق يأتي في نفس هذه الغيوم، في الغيوم نفسها. حبات المطر تتحرك فوق وتحت، فتحتك حبات المطر بحبات الجليد في داخل الغيمة، يؤدي هذا إلى تكون شحنات كهربائية موجبة وشحنات كهربائية سالبة على الحبات. أحيانا بتصل ملايين الفولتات سالبة وملايين الفولتات الموجبة دون تفاصيل كثيرة موجودة في علم الأرصاد الجوية. تتحرك السالبة إلى الموجبة يحدث البرق داخل الغيمة. And this instrument is for detecting lightning strikes, and it does this. These are very sensitive metal electrodes, and the effect of a lightning strike is to produce a small change in the charge, the electric charge inside these electrodes, and so by detecting that we can detect lightning at a long distance away. ثم ذكر الله سبحانه وتعالى النوع الثاني من السحب وهو السحاب البساطي. في هذه الآية يقول الله سبحانه وتعالى: الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله. فبين الله سبحانه وتعالى أن ميزة هذه السحابة تحمل المطر ولكنها لا تحمل معها لا البرد ولا البرق ولا الرعد. And then we have other kind of clouds which are not related to the vertical displacement of the air, but are just related to the temperature and the humidity in certain air layer, and these are the so-called stratoclouds. ثم بين الله سبحانه وتعالى النوع الثالث من هذه السحب وهو السحاب المعصر في سورة النبأ. يقول الله عز وجل: وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. So this is an instrument for measuring the rainfall. The rain, obviously, when it reaches the ground, we need to collect it. So this instrument collects it. And one of the things that can happen is if there's too much rain, then it will just overflow. So it's a device that's able to total the amount of water that falls into it. دكتور، عملية نزول المطر الاصطناعي، الإنسان بدأ يستحدث هذا الشيء، أن يستطيع أن ينزل المطر، كيف يحدث ذلك؟
Well, we've been trying for a long time to try and help clouds to rain, right? In the Middle East, for example, there's lots of water shortage and there's a lot of interest. So look at the clouds that we have. Can we make it rain? But actually, we don't know whether it works at all. We're not at that stage yet. There's still quite a long way to go before that could work. I've been working on these things for more than 25 years now, and still it surprises me. There are a number of things that we haven't understood yet, and a number of things that are still, how to say, mysterious. في الكون في هذا الوجود عجائب تزكي العقول وتذهل الأبصار. كن مؤمنا متفكرا في صنعها واستكشف الآيات والأسرار. سبحه ليلا دائما ونهارا. فكما أن الله سبحانه وتعالى يحيي الأرض الميتة بالمطر، فالله سبحانه وتعالى يحيي قلوب عباده بالقرآن والإيمان. اسمع هذه الآيات اللي فيها ربط عجيب وجميل في سورة الحديث تتحدث عن نفس هذا المعنى. يقول الله سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا صادقا برهانا. أنت الحقيقة لا الظنون تعالى من بالحقيقة أنزل القرآن. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. وحويت أسرار الوجود وبك الجمال لك الخلود يا محكما وإذا العقول تاهت لحكمته تعود. أنا ما بيشعر أن هذا البرنامج هو برنامجي، هذا البرنامج هو برنامجكم. كل واحد فيكم ينوي من الآن أنه يكون داعية لله سبحانه وتعالى ولو بآية. ارسل رسالة أو صورة أو فيديو، وأنا بإذن الله راح انشر لكم كل هذه المقاطع اللي تكون مناسبة لعظمة هذا الكون وأنها تكون تتكلم عن حكمة التشريع الإسلامي. ارسل الآن إلى موقع نون ولا تتردد.